أنا نانسي عياش، لاعبة المنتخب الأردني لكرة الطائرة. كرة الطائرة هي شغف وحب بالنسبة لي، اخترتها عن كل الرياضات. بالنسبة لي صارت عندي هوس، بلشت فيها من أيام الطفولة من عمر 12 سنة. بهتم بكل تفاصيلها ومتابعة تطوراتها، وبتمنى أوصل للطموح اللي أنا بحلم فيه. أنا رياضية، ومع إنه يكون مجتمعي رياضي وبالذات للبنات. أنا مع إنه البنت تختار رياضة وتتخصص فيها وتمارسها، لأنه الرياضة إلها أثر كبير بصقل وتكوين شخصية الشخص، وبالذات لما تكون بنت. احنا مجتمع فتي، ومفروض انه يكون اتليست كل حدا عنده جزء بحياته او جزء بيومه بيمارس فيه اي هواية، وانا معي تكون انها الرياضة.